حبايبي، وشكرا انكم رجعتوا تحضرونا فيديو جديد على بالقناة. علي هلا ايش كيف ابوك وقع وانكسرت اجره، ايش مبسوطة؟ بس ال intro مش لازم تتغير. شو هاي؟ على فكرة أنا مش مبسوطة، شو انت هالحكي بنت هذا؟ بار. اسمعوا يا جماعة، ابوي مش انه فاجأنا الاشي، انه قبل يومين ابوي وقع. صحيح. وقع وحس كثير وجع، بس قال له واحد صاحبه انه طالع الريش تاعت اجرك من محلها برجع لك اياها. كلمة طلع الريش لحالها بتوجع. رجع له الرياش، بس ابوي ضل الوجع موجود عنده. اليوم راح عمل صورة طلعت اجره مكسورة، اليوم راح عمل صورة طلعت اجره مكسورة. آسفة، برضو تعمل شعر على ابوها كمان. يا حبيبي يا ما تفكروش ان انا مبسوطة وشي، والله من الصبح لا، احنا ممقوتين، بس مبين، انا كثير مبين. مبسوطة لاني رايحة اقضي كم من يوم عند اهلي مبين باختصار. انك مبسوط. شو كم يوم بكره مروحة؟ لا بديش اروح بكره، اقعد مع شكلي انا ابوي. بدي اكسر اجري عشان ترجع انا لعندي. رايحة اقعد مع ابوي، وانا بعرف ابوي دواب، بس انا هونيك يا سالي. سالي حبيبتي عندها امتحانات وهيك، مش مهم يعني، هي مش رح تساعد، انا اللي بس طيب بس بساعد. في عنصر كثير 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 الجمهور عم بيسأل عنه وكثير صارت مشغول. نايمة. كثير مشغول لسه. مرحبا ليلوش، وين رايحين؟ تيتا. لا عند تيتا مين؟ لا مش عند تيتا نورا. في كمان تيتا. عند تيتا عفو. وعند ديدي مين؟ منذر. شفتوا اخر فيديو مقلب عدلوا 800 like هانت، والمقلب الجاي تأكد 800. 800 like، 9200 صرنا بال 10000. يلا يا جماعة شو يعني عبال ما ينزل الفيديو يمكن بنكون صرنا واصلين 10000، بس انا مش خايفة منه ولا من مقالب واخر همي. المهم بنكمل الفيديو عند اهلي، يلا بينا. طيب يا جماعة احنا جايبين ل يا جماعة احنا لسه زعلانين، نعمل جو التعاسة. على فكرة هاي مش الحركة مش حلوة. طبعا عند اهلي الطقوس بتشلحوا من اجريك. الكعك وين المريض؟ سيدك جوا انت حبيبتي. هي عارفة انه سيدي عنده واوا. عايشة فيه. وينه ديدي؟ يلا تعالي تعالي نشوف ديدي، تعالي تعالي. حرام ديدي مش مصدقة نفسي. نضحك. ليلوش ماله ديدي؟ هو على الشاطئ. ماله ماله سيدي، ماله سيدك ليا ماله. صراحة المنظر كثير بوجع يا ابو حبيبي. خلفه ما انت طويل لسه بدنا نطولك. سلامتك سلامتك. لا تحملاش، نزلها نزلها. اقعد طب اقعد حبيبي يابا، اول مرة بشوفك بهاي الحالة. شو شعورك؟ احكي عن شعوري انا يما. ايش يما، انت شو خصك؟ شهر قاعد بالبيت، شهر. شهر قاعد لك بالبيت؟ اسأليني عن شعوري انا يما. اسمعوا انتوا الصدفة، ابوي امبارح 20/6، امبارح امي فرست. فرص. يعني امبارح امي طلعت فرصة وابوي انكسرت اجره. يا جماعة ال look الجديد هذا قولوا لابوي انه المفروض يضل شهر ونص، نأمل انه اقل. لا يما ان شاء الله نص جمعة، نص جمعة. ليلو ماله سيدي ماله؟ ماله؟ نفهم ابوي شو صار معه انه صار وصل لهي الحالة. كنت انا مفكر حالي بعدني شباب، الظاهر انه كبر الواحد بالعمر. شاف ابراهيم على الشاف. نازل على الدرج طاير. كنت انا على الدرج طاير هيك، كانت شوي يعني عتمة الدنيا، ما انتبهتش اخر درجة هناك فكست اجري وقعت على طولي، حسيت بنفس اللحظة حسيت انه في شيء. حسيت انه انكسرت. حسيت انه انكسرت بنفس اللحظة. العظم من العظم يعني. هيك سمعت يعني ايش اسمه، كان في وجع اليم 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 جدا. بس لما راح وعمل صورة قال له انه مكسورة. عملت وين صورة. على الوزن؟ صورة. عملت صورة اليوم قال لي كسرها يا ابو امير. كسرها يا ابو امير. قال لي كسرها. في شفت جبصين بجبصن هيك، اما زي هذا. لا هذا مش جبصين. هذا اليوم، هذا اليوم فيش جبصين. ايه فيش جبصين. هذا يعني بشد بشد يعني لسه ابوي حاسس بضغط. مسك لك اجر. بنمشي الليل يعني فيه، كنت خايف انام فيه. انا مفكر صب على انا مفكر انام فيه على اساس الليل سويت مشاكل. بينفع تفك وتخلي اجرك ثابتة كل الليل. بالليل. يلا على السلامة. على خير يا رب. وانا يابا بدي احكي لك اني جاي انام عندك، يعني اليوم بدنا نستغل البرادي. وعارف انت ما طبشت اجري. لا حبيبي يابا، مش عشان انك انت طبشت اجري، عشان اشتقنا لك. يلا حبايب قلبي، خليني اياكم ان شاء الله. يا جماعة اليوم عاملين أكلة بس الفلسطينيين القحيين بيعرفوها، أكلة طبيخ بندورة أو شلباطة، كثير إشي زاكي يا جماعة. دوبو دوبو جينا عنده صح جماعة، ليك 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 فك هذا إشي مش صحي، هسه الدكاترة بيشوفونا بعزروا علينا، بيمشي. يمشي على اجره. دوبو جينا عندك، هذاك زمان جيت عندك خال بس ولا الحمام خيمة من اجرك. اهلا، كيف الحال؟ مرحبا جماعة، دانا زمان ما شفتوهاش عندنا. امير، hi امير، say hi to Your fans. طبعا دودو، احنا دورنا على محتوى. ايش هو المحتوى؟ انه ابوي كسر اجره. اه، عشان هيك جايبين الكاميرا وخايفين. وجايين ننام. انتوا ناموا عنا الشاعر شو؟ حلوا عني. يا جماعة، احنا بنيجي عشان هاي اللحظة عند اهلي. شوفوا النسكافيه، بس انا مستني امي ذوق كعكة الجبنة. يلا جربي، استني اعطيني رايك. Wow، امي عاشقة كعكة الجبنة، عاشقة عن جد. اشي مرتب، لا؟ بتجنن. طبعا متابعينا على اليوتيوب صاروا يعرفوا انه امي مريضة نظافة، وانه اذا بدي اصور يوتيوب اكيد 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 يكون في ترتيب وتنظيف بالنص. المهم، بما اني انا البنت المفضلة عند ابوي، فقررت اني انا اضلني مفضلة واعمل له اكل اليوم، وعملت اشي بشهي هون يا جماعة. هاي هيك meatball، بس ايش؟ مع دجاج. يما ذوقي، يلا هي اسميها بالنص. سخنة. وساعديني انا كمان كمان بدي ادوق، اشوف اذا اشي عملته طيب. Wow، عن جد wow. في مرة عمل هيك بس مش بهالنكهة. يابا وينه؟ وين ابوي؟ وين ابوي؟ يابا وينك؟ يابا ذوق، انا اليوم بدلل. اسمع انت ذوق، انا بعد ما ذقتش. بقولوا اول حبه ايه اخر حبه اللي تحبها، انا بقول لك اول حبه للي تحبها. يا يابا صحت اجري. جنن. يا جماعة شوفوا لي، طبعا طبات اللحمة عملتها وحطيتها بهيك صوص اشي مرتب. في هون دود وطبخت لنا رز تك تك. يابا حبيبي ابوي صار باين عليه كثير موجوع ولا بيعلم. في عندي لسه بنتي ولا عم بتصور هاي، لا بيهمها شغل، بيهمها تصور، بعدين مضبطه شبابها هون وما اكل وجايب. احم احم، هاي المعلقة هون هون. Guys، ما اشتقتوا لي؟ لا. بس صورتي لحالي. اليوم كلنا كل وقت لحالنا، وعلوش بس انضم لنا باخر اليوم. انا اتامل انكم ما اشتقتوا ليش ما صرتوش تبكوا ورحتوا هيك تمسحوا دموعكم. يا حرام يا جماعة، كان يوم حلو والحمد لله. ابوي منيح، واقف على اجريه وبمشي وبتعب حاله ولا كأنه تحكي عم تحكي عن ولد لسه خلق واقف على اجريه صار. اسمع، لا عن جد مش على شيء، لانه الناس المكسورة بتمد اجريها وبتاخذ. ابوي بيقدرش، فهو قاعد بتمشى وبيعمل وبيساوي بهيك عشان ما يحسش على السلامة، حاله. على السلامة ما أبو يحسش الأمير يا حاله غالي. ضعيف. الله يشفيه ويشفي كل المرضى. آمين. هذا الفيديو كنا مجبورين نصور لكم إياه عشان نحتلنكم نحط لكم بالتجديدات. إيه وين احنا موجودين، وان شاء الله ان شاء الله، استنى شوي استنى شوي استنى شوي استنى وصلت شوي. 10000 على فكرة الفيديو. Wait، 9600. 9600 like يا جماعة. يا جماعة الخير، 9600 like. بعد 400 like. 400. انا عامل حسابات الفيديو الجاي يكون وصلت ال 400 ان شاء الله، عشان المقلب اللي هاي صار حاضر يعني. طيب انا مش خايفة. المهم بنحبكم كثير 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 وبس، ونشوفكم بالفيديو الجاي. Goodbye everybody، bye.